الزول ده اتأخر يا اخي. انا ليه هسه منتظره؟ الزول ده ماله ما يجي سريع. حبيبي يا اخي، اعفي لي والله، عارف براك السودان مواصلات وزحمه وتفاصيل، لكن اقول لك حاجه، ما بقصر منك انت، انا عارفك انت زول زولي وبتاع. خش يا حبيبي، خش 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 يا اخي. المعجب، الطفل الجميل، الطفل الخيالي، الطفل اللي فيه كمية حق ابداع، الجميل جدا. عرف الناس بيك، اسمك منو ذاته؟ اسمي ابو القاسم عباس محمد عباس. حبيبي حبيبي يا ابو القاسم، ابو القاسم، انت من وين في الخرطوم؟ الانغاز. الانغاز، جنوب الحزام، الناس التمام، الناس الحلوين، البطنات عديدة. ابو القاسم، الحرب دي ما كعبه ولا كويسة؟ كعبة. القصة مع الحرب، عارف مشيتوا وين، جيتوا من وين كده مع الحرب ده؟ متذكر؟ طيب. نحن مرقنا من أول يوم في الحرب. طيب. مرقنا، في ناس ما نحن ما عارفينها بيتونا في بيتنا. يا سلام. الصباح. كنا جينا حمراء، من حمراء جينا القضارف هنا. يا سلام. وفي القضارف يا سلام. أول كان قاعدين مع ناس بنعرفهم. لكن تاني قمنا مرقنا. منا. مشينا لناس هنا. حبوبة. جدي. يا سلام يا سلام. يلا تاني قمنا مرقنا منهم، حتى مع ذاك مشينا بيت الشباب. يا سلام. من بيت الشباب. يا سلام. باكلونا وبيجيبونا جميل، كرم سوداني. والله تاني قاموا ودعونا المدارس. يا سلام. بس هنا قاعدين في المدرسة. يا سلام. الجماعة سألتك في المدرسة، قال لي انت جنك لعب، برامج كلها لعب. لا لا. ها، بتعمل شنو؟ بتلعب بالطين، ما بتعمل شنو انت؟ جزء بلعب بالمكعبات. وبراجع. حتى اللعب بتاعه بالمكعبات، يعني تفهم، شوفها ما شغل كلها لعب بالمكعبات. هاي علاقتك كيف؟ قال لي عندك لغات وما لغات، قلت الكلام ده هزار ولا لعب ولا حقيقة؟ عندك لغات تانية غير العربي؟ لا لا، هنا في تاني. عندك لغات، لغاتك شنو؟ في اندونيسيا. اندونيسيا؟ والله جبتها كبير، والله العظيم انا عازف من 29 من الشعب السوداني ما بعرف اندونيسيا. اندونيسي عندك منها، يعني حافظ منها حاجات معينة اللغة الاندونيسيه؟ هاي. زي شنو كده؟ Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih, semuanya indah. يا اخي والله العظيم انا ما بفهم، لكن الكلام ده جميل. تحية خاصة لناس اندونيسيا، والطفل ده المفروض تمشي اندونيسيا بعد الكلام ده. والله ده اندونيسيا واضحة. عندك، بتعرف الانجليزي، حروف A B C، عندك منها معلومة؟ هاي. يا زلمة متاكد؟ هاي. الانجليزي الواحد ده؟ بعرف، أنا بعرف الحروف. كده ادينا حاجة من الحروف. يعني نسمع حروف. اي، بس جزء من الحروف، نتاكد بس، دايرين نتاكد بانك انت بتعرف حروف انجليزية. A B C D A A خلاص، B، خلاص، C، استلمناك. D E F G H I J K L M. لا لا، خلاص كفاية. تاني عندك حاجة في الانجليزي بتعرفها؟ انجليزي ولا انت خلاص، انت ما انت انجليزي واندونيسي، والله ما في، والله العظيم ما خلت لنا اي حاجة ذاته. في حاجة يقول لو قال لك تتمنى يوم من الايام بتحصل، يعني الحرب تقيف ولا الحرب دي تنتهي ولا ترجع بيتكم ولا عندك حاجة كده دايرة يوم من الايام تبقى؟ هاي. شنو؟ الحرب تجيف والناس الزول الدار يرجع، الزول الماشي لقدام يمشي. لقدام. حبيبي يا أعز مكان وطني السودان.